اذا طلع مبدل تجي ماك. ما لك دخل، لا البارحة. ما ابدل هذا. خابرت ايش بيك؟ قلت له البارحة. نشوف والله نشوف. منو؟ انا. شاكو. انا ايش بيك محمد؟ نعم قاعد من النوم متنور. هلا شلونكو؟ لك تعال انزل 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 انزل. شاكو. انزل تعال لك. بس شلون انت تباع من الباب؟ كأنه ها. اسمع، انا هسه ما مبدل يا محمد. لك نسيت، وين تزرعون؟ واتفقنا البارحة نروح للسوق نشتري ملابس العيد. محمد ما فيش حكي والله. عشان القطع تشرب براند من الصبح يا انت، لك عندك تشرب. يا هذا شاي. ها. شاي خلى بالقطع لعد. اي لعد ما عندنا استكاين. اقدر طيب ثمن. كنت شنو انتم؟ شباب ثاني. عباله كذب، عباله كذب هذا، قل له شاي انا اشرب شاي بالقطع ما عندنا استكاين. روح هسه، روح بدل، روح بدل، روح اشتري. بدل وجه دقيقتين. يلا. يلا الله عليكم. بسرعة بسرعة. يلا تمام. لك بيت ساعة صارت يا رب الحظ. معود. يلا عرفت. خلينا نطلع. محمد بيت ساعة. معود بيت ساعة. احسن يلا. مو تدري بيك الشاخ وما اطلع. اي على كيفك عيني. ابرد عيني. اقول لك محمد عباس ما حكى هذا. يلا يلا جيب فلوس وياكم. اي شلون لا؟ قد جبت؟ 125 هذا هو. 125؟ قد جبت يلا انت؟ عيني. 150؟ لكم هاي فلوسكم حدا ما اشتري بيها. اقول لك عيني هسه على 6 قد جايب؟ ها قد جايب؟ ماما امك ولما بقلبك شو تريد لك؟ اما حبابة تعطيني فلوس اشتري ملابس للعيد، والله دول جماعة واقفين لي بالباب، شلون شقلي تعطيني فلوس خلي اشتري ملابس؟ وانا منين اجيب لك فلوس؟ هذاك ابوك نايم لا شغل لا عمل. ابو عنا يما تعطيني فلوس، هذول العالم كلها اعطت الجهالة فلوس، تعطيني فلوس خلي اشتري. اللهم طولك يا رب. لك مشاك ميش. يا رب شنو هاي يما 5000؟ هي بس الكروه 5000، شو اسوي بيها هاي؟ ايه لعد انا منين اجيب لك؟ هاي الخمسة اشتري بدله وبجامه من البالات يلا. ابغى انت يما 5000 روحي. يلا لا شغل ولا عمل، انت ابوك نايمين. انت شلكم دخل بي؟ انا هذا الشيء اذا ما تنسى دولارات ما اطلع من بيت عامل بالدولار. بالدولار يلا امشي. بالدولار والله امشي. معودين وين رايحين؟ وين؟ خلينا نتفرق، انا اتاخر. ليش؟ يا معودين عقدكم عشان ما اشتري ملابس بسرعة، مو شلون ما كان وانا ذوقي صعب. يلا عيني يلا باص. تدري بي لك انا ما اعرف اشتري، اذا قلت واحد لا ما سوق. يصير حسين. لا اقعد. نفترق احسن شيء. خلينا نفترق ساعة بالليل بعد 5 ساعات خابر انا اجيب لك. خابرك هنا نلقى. ماشي يلا ماشي اكيد يلا سلمان. اقول ما كأس حبيبي الله يساعدك. ما ترى حبيبي. بارك حبيبي. الله يخليك. هاي شنو خالد سنارة تصير زباين؟ والله يا ولد سيدك حبيبي. الله عليك. تفضل حبيبي. بس هاي جاي بنطلون. قصتك. بعد بي الوان ثلاثة هذا. هاي الالوان. يا حلو هذا، ليش هذا؟ حبيبي 35. لا ما اريد بنطلون. عاد عندك غير شيء قمصان بدي. والله يما قمصان. شنو هذا؟ حبيبي بدل هم بي الوان. حبيبي لبسه وشوفه. كلش حلو، ماكو احلى منه هذا. بيش؟ لبسه لبسه لا ما البس انا. لبسه بعد فلوس يا حبيبي. لبسه مو السعر حبيبي، اهم شيء السعر انا عندي. قاعد ابيع 25. 25؟ ما اريد بدي، انا ما احب البديات اصلا. ما اشتري بديات، ما تعجبني. شنو هالحذاء؟ حبيبي الحذاء 20. ايش قد سعرها هاي؟ الاسد شوف انت قبل تسال اسعار. ما لك شغله حلوة عجبتني. ايش قد تشتري سعرها؟ انت؟ ايش قد سعرها هاي؟ تشتري انت؟ تقول لي ايش قد سعرها؟ حبيبي 35. الحذاء هاي؟ ها رجع. ها العفو صار. حبيبي جاي تشتري انت ولا لا؟ لا انت ملابسك مو حلوات، قول له فيلم قديمات، دوخ اريدك هسه. حبيبي شو تريد؟ اريد ملابس ماركة بالدولار، انا اتعامل بالدولار، ماركة ايه بالدولار. شوف محمد نعل عليهم بس ساعة هسه. بشر هذا لو الحسن مو بشر. انا ما. الو معود، وين صرت؟ قتلتنا الشمس حارة. يلا يلا احنا بالمكان، يلا منتظرك. يلا معود وين كنت انت؟ صدق لك شلون جيت بالرانج اوفر مال بابا. اي مبينة تمشي هيك. لك انت صار اكثر الشمس، هاي شمس. يلا هذاك كنا فقاع ما مشتري ملابس. صدق وين ملابس؟ والله يا ملابس، هو من عنده ملابس كل خرق حشا ما عندهم ماركة. صار لك ساعتين وين كنت؟ لك صبيت يم ابو محل وملابسه مو حلوة، قام يشمر عليه، حطيته بصته. بصته عراك انت للسوق. ايه معود ما يعطيني ملابس. صديق الشمس كتلتنا قد مالك شغله. لك انا جيت تدري منين؟ بعد وين سوالي؟ من بغداد الدنيا بالبريد. اسمع حكى اللباس من بغداد خابر. لك بابا اجيب من بغداد الدنيا بالبريد بالليل حاكيهم بالدنيا. يلا امشي كتلتنا الحرارة. تعامل بالورق انت ما في. مو انا بالدولار مالكم شغله. يلا. محمد لك يلا تاخرنا، صار لي ساعة ما خابرتك، قلت لك حضر روحك. يلا جاي طالع. بدلت؟ ايه. يلا يلا يا معود وين صرت؟ كيف ما بدلت خالي؟ ايوه انت شنو من كشاخ؟ style وكذا. لك هذا اللبس شنو؟ style بابل وغير شكل ولا حاجيني. بروح ابيك القميص مال الدفاع المدني؟ هذا البنطلون من زمن الرسول. الحذاء مالتك شنو هاي؟ هاي مال عمر. لك زوليان بالبرد من المنصور. هذا قميص يطبق يا خليفة. اخي طبوا يا خرب التبديله مالتي. يلا عم انت شنو انت؟ هذا شنو؟ عم فدوى لك كشاف. محمد لك محمد ولكم اجا من هو؟ حرام اطلع امشي نروح اجا والله. يا الله ايش بيك؟ لك ابن الكلب هاي شو لابس هاي؟ ها بابا غير لابس ملابس الكلب. لك شلونها على ما تغلط؟ لك لابس ملابس مال عيد اليوم وموتك اليوم. هي ماما ما تعطيني فلوس وانت ما تعطيني فلوس، منين اشتري ملابسي هاي؟ ان شاء الله اكبر عليكم. لك لا عاد تلبس ملابسي؟ لك اليوم والله اخلصك مني. الا اني اخر لك صار لك ساعة تبيع علينا وكشاخ. اليوم ما تدري شو اسوي. اليوم ابوك، اليوم انا على ابوك، اليوم ابوك يشعله. غلط عليك ابويا. لك اليوم تدري شو اسوي بيك؟ حسبي الله اليوم هذا الثاني جانا. صار لك ساعة تدافع علينا.